عندك الربو، عندك الحساسيه، عندك البلغم كيوحل لك هنايا، وجربتي بزاف ديال الوصفات. اليوم غنشارك معكم وصفه تقليديه ديال الاجداد والجدات ديالنا اللي غنشاركها معكم بالطريقه الصحيحه، ومستحيل انكم تجربوها وما تعطيكمش النتيجه اللي بغيتو نتوما. النتائج ديالها من اول يوم من الاستعمال كتطرد لكم البلغم، يعني كتنقي الصدر ديالك واخا يكون كيف ما كان. يعني واخا تكون عندك الكحه عامره ولا خاويه ولا ديما عندك المشكل كيوقع لك في هذا البرد هذا، جربوا معايا هذه الوصفه اللي غنحضروها دفعه واحده. وقبل أن نشرع في الوصفة أتمنى منكم أحبتي الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وكذلك مشاركة الوصفة مع كل من هو مريض ولكم كامل الأجر والثواب. بالنسبة للمكونات، أول مكون غنحتاجه في هذه الوصفة وهو التين المجفف أو ما يسمى كذلك بالشريحة. بالنسبة للتين المجفف فهنالك العديد من الأنواع، وبإمكانكم استعمال النوع المتوفر لديكم. المهم أن يكون من النوع الجيد وأن يكون مجفف. هنا بالنسبة للكمية فعندي حوالي 300 جرام. يمكنكم استعمال الكمية التي تناسبكم، المهم وهو استعمال الوصفة. بعد ذلك أحبتي سوف نقوم بغسل التين لعدة مرات، وهنا سوف أقوم بإزالة الدقيق أو الطحين الذي يستخدم في الحفاظ على الشريحة أو على التين من أجل أن يدوم مدة طويلة، وكذلك يمنع ظهور الدود وبعض الحشرات. هذه الطريقة هي طريقة تقليدية من أجل الاحتفاظ بالتين، يستعمل طحين أو النشا على حسب المتوفر، وكما قلت لكم بإمكانكم استعمال أي نوع متوفر لديكم من التين. كما تشاهدون معي نقوم بغسلها جيدا ولعدة مرات، ثم نقوم بتجفيفها جيدا. هذه الوصفة أحبتي هي وصفة من أروع الوصفات لعلاج الكحة والسعال وتنظيف الصدر، الشعب الهوائية، وطرد البلغم، كما وأنها وصفة جد متوارثة وينصح بها العديد من خبراء الصحة والتغذية. انظروا معي أحبتي، بعد غسل التين جيدا الآن سوف نمر إلى المكونات المتبقية. نحتاج إلى الثوم الأحمر، وما أدراكم ما الثوم الأحمر، ففوائده عظيمة جدا سواء في رفع المناعة، تطهير الجسم بالكامل، وخاصة في طرد البلغم والتخلص من السعال والكحة. وبالنسبة لباقي المكونات سوف نحتفظ بها أحبتي جانبا. والآن سوف نقوم بأخذ الثوم وتقشيره بالكامل، وكما تشاهدون معي فعندي هنا حوالي رأسين من الثوم، الكمية التي سوف تكفيني. وكما قلتها لكم مسبقا بإمكانكم استعمال الكمية التي تناسبكم وعلى حسب المتوفر لديكم. سوف أقوم أحبتي بإزالة القشرة بالكامل، ثم سوف أقوم بتقطيع الثوم إلى قطع. وإذا لاحظتم معي أحبتي فالوصفة مشكلة من مكونات مذكورة في القرآن الكريم سبحان الله، كما وأن فوائدها عظيمة، خاصة التين في رفع المناعة، تحسين الجهاز الهضمي، المساعد على الوقاية من الإصابة من العديد من الأمراض المعدية، وكذلك الحماية من الإصابة من سرطان القولون، حفظنا وحفظكم الله. كما لاحظتم معي أحبتي بعد القيام بتقشير الثوم قمنا بأخذ التين وشقه إلى نصفين ووضع حبة من الثوم بداخل التين. بعد ذلك نقوم بأخذ الفوار أو الكسكس على حسب المتوفر لديكم، ثم نقوم بوضع التين مع الثوم والقيام بطهوه فوق البخار لمدة حوالي 45 دقيقة على نار هادئة مع وضع غطاء على نار هادئة. ولكن قبل ذلك سوف نقوم بتحضير الماء الذي سوف يبخر فيه الثوم. هنا أحبتي سوف نقوم بأخذ الحلبة مع الزعتر، حوالي ملعقة كبيرة من كل مكون، ملعقة من الحلبة مع ملعقة من أوراق الزعتر المجفف، ثم نقوم بإضافة 1 لتر من الماء ووضع الوعاء على نار هادئة، دائما مع وضع غطاء من أجل الاحتفاظ بجميع المنافع. وكما قلت لكم على نار هادئة تترك لمدة 45 دقيقة.
وصدقوني أحبتي أن هذه الوصفة بالذات من أروع الوصفات التي سوف تشكرونني وتترحمونني عليها، لأنها وصفة متوارثة، وصفة مجربة مني ومن العديد من الأفراد، بالإضافة إلى أنني سبق لي وأن شاركت معكم وصفة مماثلة كذلك بالتين ونالت الإعجاب العديد من المتتبعين. انظروا معي، بعد إزالتها من فوق النار نقوم بتركها قليلا حتى تصبح دافئة، ثم نقوم بأخذها. وبالنسبة للمحلول المتبقي فسوف نقوم باستعماله كذلك والاستفادة منه، لأنه يحتوي على خلاصة التين بالإضافة إلى الحلبة والزعتر. سوف تقومين حبيبتي بتناول مشروب صحي للغاية يعمل على طرد البلغم في مدة وجيزة وفي يوم واحد فقط. نقوم أحبتي بتصفية المحلول، وكما قلتها لكم في البداية فهذه الوصفة حصريا على قناتكم بالطريقة الصحيحة، وصفة أكثر من رائعة، مجربة، مضمونة، نتائجها غاية في الروعة، فقط تتطلب منكم استعمالها للصغار والكبار. وبالنسبة لهذا المشروب أحبتي كما قلت لكم بإمكانكم إضافة ملعقة من عسل النحل الطبيعي بالنسبة للأطفال الصغار، يشرب في الصباح ويؤكل مع هذه الوصفة. يستعمل يوم واحد فقط أو يمكنكم تقسيمه إلى يومين. يشرب في الصباح على الريق مع ملعقة كبيرة من هذه الوصفة، وصدقوني أنه من أول يوم يخرج البلغم، تحسون بالراحة، السهولة في التنفس، كذلك للناس الذين يعانون من الحساسية والربو ما عليكم إلا تجربتها بإذن الله. والآن سوف نحتاج إلى قنينة زجاجية معقمة كالعادة ونظيفة. نقوم بأخذ هذه القنينة ووضع التين والشريحة أو الشريحة عفوا والثوم، ثم نقوم بوضعها في القنينة. يعني وصفة سهلة جدا، يعني من أروع ما يكون خصوصا في هذا الفصل، ولكل من لديه أطفال صغار يذهبون إلى المدارس، وكما قلت لكم لكل من يعاني من ضعف المناعة وكذلك يعني بسرعة يصاب بالعدوى، فهذه الوصفة مجربة ناجحة ومضمونة. هذا ما يمكنني أن أقوله لكم. انظروا معي، نقوم بأخذ الكمية التي لدينا ووضعها في القنينة الزجاجية، كما وأن هذه الوصفة تدوم لديكم مدة طويلة للغاية. يعني إذا استعملتموها مرة واحدة أو حضرتموها مرة واحدة فهي يمكن أن تدوم لديكم مدة طويلة، بالإضافة إلى أن منافعها لا تحصى ولا تعد ولا تشرى لا بمال ولا بذهب، لأنها وصفة أكثر من رائعة. أستمر معكم أحبتي في إزالة التين، وأحب أن أذكركم كذلك أن هذه الوصفة ممتازة للغاية للحوامل حبيبتي، قومي بتحضيرها، خاصة أن الحوامل يعانين بكثرة في هذا الفصل من الإصابة بالكحة والسعال نظرا لضعف المناعة في هذه الفترة. إلا أنه يمنع عليك حبيبتي استعمال المشروب، تستعملين فقط التين والشريحة بهذه الطريقة. يعني تحاولين أكلها على مدار اليوم من 2 إلى 3 مرات، فهي جد صحية ومفيدة لك. ولكن إذا كنت تعانين من ضغط الدم أو انخفاض ضغط الدم فحاولي تناول ملعقة واحدة فقط. بعد ذلك سوف نقوم بإضافة زيت الزيتون. بالنسبة لزيت الزيتون هنا أحبتي نقوم بإضافته حتى تغطى الشريحة وكذلك الثوم بالكامل، وهذا هو المراد من الوصفة. يعني تقومون باستعمال كمية وفيرة على هذا الشكل، ثم نقوم بخلط المكونات جيدا ومعكها مع بعضها البعض من أجل أن تتجانس، وكذلك إخراج الهواء المتواجد بداخل الشريحة. هذه الطريقة كما قلتها لكم حصريا على قناتكم، وأتمنى منكم أحبتي وضع لايك للفيديو من أجل أن تكون الوصفة مفيدة، وكذلك من أجل أن نساهم في علاج العديد والعديد من الصغار المسنين، الحوامل ونساء ورجال كذلك. انظروا معي، أقوم بالضغط جيدا وإدخال الثوم وكذلك التين بالأسفل وترك الزيت في الأعلى. وصفة سهلة جدا يعني، وقمت بإعطائكم الطريقة بالتفصيل من أجل أن لا يكون هنالك
أي تساؤل. كانت أحبتي هذه هي وصفتي لكم لليوم. بالنسبة لهذه الوصفة تستعملونها على الريق ملعقة قليل من التين مع القليل من زيت الزيتون، تقومون بتناولها على الريق في الصباح. وبالنسبة لكل من يعاني من كما قلت لكم من الربو، من الحساسية، من البلغم والكحة الشديدة جدا، تقومون باستعمالها 3 مرات في اليوم. 3 مرات في اليوم. وبالنسبة لكل من يعاني من انخفاض ضغط الدم، حاولوا استعمالها 2 في اليوم. وبالنسبة للحوامل 1 في اليوم. أما بالنسبة للمشروب أحبتي كما تشاهدون، فهو يشرب مع إضافة القليل من عسل النحل الطبيعي على الريق مع ملعقة من هذه الوصفة. والمداومة، الوصفة تتطلب مداومة من أجل رفع المناعة والحماية من الإصابة من عدوى الكحة والسعال والعديد من الأمراض. كانت هذه هي الوصفه ديالنا تاع اليوم. كنتمنى انكم تشاركوها مع الناس اللي محتاجين ليها وتعم الفائده، وكذلك تكونوا سبب في شفاء العديد من الناس، سواء وليدات صغار او ناس كبار، فعندكم كامل الاجر والثواب. المهم خليت لكم الراحه، ما غنطولش عليكم، والى وصفات قادمه وكيف العاده ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم باش الوصفه توصل لعدد كبير من الناس، وتحفزوني اكثر واكثر على وضع وصفات ناجحه ومجربه. السلام عليكم.